خناقة جديدة وحلقة جديدة وبيجامة أقدم من اللي فاتت من سنة أولى جواز من قلب الكنبة. الراجل من حقه إن هو يحافظ على محفظته ويحافظ على باسوردات فيزو، يحافظ على فلوسه وممتلكاته. لما تحس فجأة كده إن مراتك ابتدت تطلب طلبات مادية غريبة، أنا مش بتكلم على الأوفر اللي بينزل على المايوهات في الصيف، ولا اللي بينزل على اللبس الصيفي قبل الشتاء، ولا اللي بينزل على اللبس الشتوي قبل الصيفي، ولا اللي بينزل على الميك اب، ولا الاوفرز اللي بتنزل واحنا داخلين قبل العيد ولا بعد العيد عشان في حاجات ما اتباعتش في العيد. كل الحاجات دي بصراحة اوفرز مفروغ منها، لازم هنروح نصرف فيها. اتكلم على التغيير اللي بيحصل للستات مرة واحدة، فجأة كده تقول لك انا هغير الكنبة الكنبة دي اصلا ان لولا انها شطت فيها خسرتك مامتك من ساعة ما اتجوزته. تلاقيها كده من غير اي اسباب كده جاية جنبك كده على الصبح تكتب لي الدولاب ده باسمي. ابتدت تعزم ناس نعرفها او ما نعرفهاش في البيت لمجرد ان احنا عايزين نصرف ونجيب في فاكهه ومكسرات واكل. ليه؟ انا مش عارفه ولا انت عارف ولا هم نفسهم عارفين جايين البيت ده ليه اصلا. الرجاله دايما بتحطنا في وضع ان احنا بقينا مسرفين، بس انا احب اقول لك ان انت غلطان. الست دي فقدت الامان العاطفي. طبعا الكلام المجعلص ده حضرتك مش فاهمه وانت فاكر انها فقدت اللحاف بتاعها مثلا وانت ممكن تخطيها والدنيا هتمشي. ستات عندها انواع للامان مع الراجل اللي عايشه معاه. اول امان بنحتاجه الامان العاطفي، الكلام الحلو، بيطمن عليا، انا لسه شكلي حلو في عينه، خد باله مني ومن صحتي، بيحب يخرجني ويفرفشني، شويه كوليكشن كده بس بيحسسها بعاطفه لسه هي محافظه عليها. العاطفه دي واحده واحده بتروح. الست ممكن يعني لو عندها الجرأة مرة او مرتين هتطلبها، بعد كده فكك بقى، دي تلجأ لنوع امان تاني عشان هي عايزه تكمل في العلاقه. الامان الاخر الوحيد الموجود هو الامان المادي. احب اقول لك كمان ان عشان كده في علاقات في الليفل ده اصلا بتبوظ وبتنتهي. تقول لي ليه؟ لان الست كمان بتبقى ماديا ما كانتش محتاجه الراجل ده هما كانوا متجوزين عشان يبقى في مشاركه وعشان الامان العاطفي. فلما بيروح واحده واحده بالنسبه له مش مستنيه منه الامان المادي، فبتبتدي تنتهي العلاقه. بقى من كل الكلام المجعلص ده وانا هلخصها لك كده، كل ما هتقول كلام حلو وتاخد بالك من الست اللي معاك، من احاسيسها ومشاعرها ومودها وخروجاتها وفرفشتها، الست دي مش هتلجأ ليك لاي حاجه ولا هتستغلك في اي حاجه تانية عشان تحس بالامان معاك. لما تحس ان مراتك ابتدت تصرف في حاجات هي مش متعوده تصرف فيها او مش الطبيعي انها تصرف فيها، صدقني هي بتعمل كده عشان تعوض الاحساس ده. ايه ده؟ بيحبني اصله جاب لي عربيه. ايه ده؟ بيحبني اصل كتب لي الدولاب باسمي. فاهم حاجه ولا ايه؟ اللي جوه المحفظه بيقل من غير وجود اوفر مقنع، من غير اقتصاد بيبوظ، من غير سعر بنزين بيعلى. ابتدي قلق وزود كلام حلو بعد اذنك.